طيب فهميني شوي، فهميني. لك والله هيك، والله هي، والله هي ما في اعيش من دونك، ما اي بموت، ما بقدر اتنفس من دونك، افهميني. لك والله بموت، بموت من دونك اليكس، فهميني صدقيني. لك والله ما بهمني اللي رايح واللي جاي، وما بهمني حدا، لك اخر هم الدنيا كلها انت موجودة. لك انا بحبك وبموت فيك، لك فهميني، فهميني عم صدقيني. طيب ليه بتقولي لي كذاب؟ لك انت كل حياتي انت، لك انت اعطيني ال okay، وهلا بسرق مصريات امي وبروح انا وياكي خطيفة، ايه بعملها، هلا بعملها. شو فكرتني ما فيي اعملها؟ ايه احمد. احمد هلا صارت احمد. يا احمد لا عندك يا احمد. اشهد ان لا اله الا الله. خليني اعمل شيء. فهمتيني غلط. فهمت غلط؟ ايه فهمتيني غلط. مش قادر تتنفس يا يا موضوع انشا، موضوع انشا، موضوع انشا. ما والله وجهك وجه ولا مليان وجهك شعر عندك قد الشنتار، بتقلها مش قادر تتنفس. فهمتيني غلط. وانا بروح بحالي يا ريتني جبت بشيمة. فهمتيني غلط. لك يا قاعد انا مش قادر تتنفس. وانت ماني مدوعة عاملين فيها مراسلة، عم تدلل الحكي، عم تدلل الحكي. فهمتيني غلط يا ابني. بدل عباية عباية بدك تسرق المصاري. عم يمزح. ولي مصاري شهر بده يسرقهم، ليش بيك ورتني غير العكايزة؟ بيك ورتني غير العكايزة بدي تحل بحط لك هي للعكايزة. لا حرام يا ابني. حرم جدك، بدك تموتيني انت وياه. ولا ولا. الو حبودة وبتال مش قادرين يتنفسوا من النوم.